القرآن يقول وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون، لكن ما تم تفكر. فأفتكر الزمن اللي كاد يعني 5 دقائق. أيوة، فاضل 5 دقائق. فأنا مثلا بديك مثل للجنة المطروحة في القرآن عشان تعرف الأوصاف دي كلها هي أوصاف في الدنيا وليس أوصاف في الآخرة، لأن الأوصاف في الآخرة قال فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين، لأنه عالم الروح لا تعلم إلا إذا أنت تجردت تماما. يعني في القرآن يقول لك وما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم. يعني أنت من عالم الروح ممكن تفهم عالم المادة، لكن من عالم المادة ما بتفهم عالم الروح، لكن بتتفتح عليه وتدقق في المادة. فمثلا يقول لك مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. فتعرف دي هي 4 أنهار، لأنه بعدين برضه في النقاش ممكن نعرف أن القرآن برضه مبني على 4 مراحل اللي هي الآفاق والنفوس والحق وما وراء الحق. فتلقى أنك أنت هو تتكلم عن الماء موجود في الدنيا، تتكلم عن اللبن موجود في الدنيا، الخمر موجود في الدنيا، العسل موجود في الدنيا. دي جابها في سورة محمد، في سورة محمد. لكن مثلا تجد في سورة النحل يجيب نفس الآيات، يقول أنزل من السماء ماء اللي هو ده نهر الماء. بعدين ثاني الآية اللي بعدها طوال يقول إن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين، اللي هي النهر الثاني اللي هو نهر اللبن. بعدين ثاني يجي يقول ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه رزقا وسكرا حسنا، رزقا حسنا. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا، فدي نهر الخمر. بعدين النهر الرابع طوال الآية اللي بعدها وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. فإذا كان أنت بتتكلم عن ملاذ حسية فأنت لا بد أن تكون في الدنيا أو في مكان آخر يشبه الدنيا أو فيه نفس خصائص الدنيا، لكن موضوع الآخرة هو بعد آخر، وده البعد اللي بيقوم عليه تأويل القرآن أو ما يقول إليه الأمر في آخر النهاية إنا لله وإنا إليه راجعون. لذلك معنى كلمة الله شنو؟ معنى كلمة الرحمن شنو؟ كل هذه المسائل هي بتتعلق بتأويل القرآن، ولكن فتح هذه المسائل بينتظر أنه تكون في حرية فكرية، وتكون في حرية فكرية معناها ما تكون في دولة دينية. ومن هنا نحن التقينا مع الأخ صبري في مركز الديمقراطية والسلام، لأنك إذا أنت عايز دولة ديمقراطية، إذا عايز دولة دينية، تنسى موضوع الديمقراطية وتنسى موضوع السلام. وبس أختم بأنه إحنا في السودان عانينا من المشكلة دي، لأنه الجانب الآخر الذي لا يدعو إلى الشريعة الإسلامية من أيام الأحزاب من الستينات، من الحزب الأمة والحزب الاتحاديين اللي هي الأحزاب الكبيرة، اتفقت مع الأخوان المسلمين على الدستور الإسلامي. فبقى أنه موضوعنا من بدري قايم على الدولة الدينية، وبقت المعارضة هي نفسها الحكومة. يعني حس الناس اللي بيعارضوا الحكومة الحالية في السودان هم عقليتهم نفس عقلية الحكومة. فهذه هي الإشكالية دي ما بتتحل إلا بتأويل القرآن فيما أعتقد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب نشكر أستاذ بدر الدين، نص ساعة جميلة مليانة فكر وحوار ونقاش، وأنا متأكد الناس اللي قاعدين حيناقشوا نقاش مثمر من كتب الأستاذ بدر الدين وذكرهم بأيام الله
الكتاب الثاني ما وراء الكلمات على شواطئ الأبدية. الكتاب الثالث شذا زهرة الحياة العليا. الكتاب الرابع علامات في طريق غير مطروق. الكتاب الخامس الحكومة الدينية، فكرة خاطئة لا أساس لها لا في القرآن الكريم ولا في السنة المطهرة ولا في الدستور. كتاب آخر اسمه تصاوير على حواشي القلوب وإرهاصات الثورة الفكرية. كتاب آخر اسمه شروق شمس الفردية ومغيب شمس الأمم الجماعية. وأيضا عنده كتاب عن الشاعر العظيم التيجاني يوسف بشير ورائد الغريض، ما عارفه صدر ولا لسه ما صدر، عايز أنا بعتقد إنه الحديث حول التأويل والحديث حول مساعدة الأمم للخروج من المأزق اللي نحن فوقه الآن، المأزق اللي فيه الناس مدفوعة دفع لفهمها للقرآن وللسنة. والمسألة بتاعت كل الحركات الناشئة، إذا بوكو حرام أو الشباب الصومالي أو الأخوان المسلمين في السودان أو الأخوان المسلمين في مصر أو الدعوة الوهابية أو كل حركات الإرهاب والتطرف الديني، هم ضحايا لفهم المنهاج. الشباب اللي بيمشوا هسه عندنا أكبر كارثة في السودان بتواجه الآن الشباب، إنه في الجامعات والمعاهد بيتخذوا الشباب على وازع ديني في جماعات بتجند فوقهم عشان يمشوا يحاربوا من أجل إقامة الدولة الإسلامية في العراق والشام. والغريب أنا هسه قاعد أشوف إنه إذا في مشكلة بتاعت ايدنتيتي، يعني الشباب بيمشوا دايرين يأسسوا الدولة الإسلامية في العراق والشام، ما في هجرة لتأسيس الدولة الإسلامية لا في نيجيريا ولا حتى في السودان قاعد ما بتطبق الدولة الإسلامية، ما في هجرة لتطبيق الموضوع بتاع الشريعة. أيضا الأستاذ بدر الدين أشار منذ رحيل الاستعمار كانت القوة السياسية هرولة لأسلمة الدولة. الكلام ده حصل من مطلع الخمسينات، مشوا في مسألة إنه كل همهم ما كان التنمية ولا التعمير، بل أسلمت الدولة ونجحوا في ذلك، لأنه الدستور الأول لحد حكومة 58 الانقلابية الأولى في نوفمبر كان الحوار حول أسلمة الدولة. بعد 58 ل 64 مشت في 64 ل 69 كل المسألة من أجل فرض دستور إسلامي في مقاومة من التيارات التنويرية لكن ضعيفة، لحد ما تم تطبيق التجربة بتاعت الشريعة الإسلامية في 83. والحقيقة إنه من 83 للحظة السودان بيحكم بشكل بتاع الدولة اللي هي دينية، والناس قاعدة ترجعها للخطأ في التطبيق. أنا سؤالي بعد المداخلة دي، سؤالي للأستاذ بدر الدين، إنه نحن حسا في مركز الديمقراطية والسلام أو في الناس الموجودة في أمريكا، إحنا حسا الليلة الإسلام الداخل على أمريكا داخل من منهاج وهابي، في غالبيته وهابي، يعني بدي المساحة بتاعت الرأي والرأي الآخر ضيقة ما موجودة. نحن عندنا أطفالنا بينشأوا في بيئة وفي مجتمع عندهم الطريق مسدود، دين نحن نعمل لهم شنو؟ الحاجة الثانية ذاتها إنه مساعدتنا للعالم ولأهلنا ولشعوبنا ولأممنا، إنه نحن نساعدهم كيف بفتح حلقات دراسية بمنهاج إصلاحي. ده سؤالي. بفتح الفرصة للمنصة الحضور يعني. أعتقد مش الإجابة طوال على السؤال عشان الأسئلة ممكن. هو طبعا السؤال الأقصد سؤال هام، لأنه حتى الجمعيات اللي مشرفة في الولايات المتحدة أنا لاحظتها من بدري جدا وفي أوروبا الغربية، أنه كانت البعثات دي كلها هي كانت في الحقيقة الأخوان المسلمين،
وكل الجمعيات اللي بتتحدث باسم الإسلام في الغرب هي جمعيات إسلامية هي اللي بتغذي الأطفال، وفعلا دي حكاية خطيرة جدا. لكن أنا بفتكر أنه المشكلة في الموضوع مش الخارج، أنا بفتكر المشكلة الداخلية. فيعني أنا بدي مثلا إذا أنا أصلحت نفسي في منهاج هو ده في الحقيقة ما منهاج. الإسلام يقول لك يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. يعني حتى أنا لا أستطيع أن أوقف الحرب، ما عملتها، لا أستطيع أن أوقف الحرب لأنه دي دول هي حاملة سلاح، وبعدين الجمعيات أخرى مثلا غوريلا فايترز ناس حاملين سلاح، وأنت ما لا تستطيع أن توقف الحرب الداخلية الخارجية، لكن ممكن توقف الحرب الداخلية، الحرب اللي داخل نفسك. إذا أنا بقيت إنسان مستنير وأنا بقيت إنسان داخليا ما منطوي على الحرب، فأنا بفتكر إشاعة هذا النموذج في الناس هو الحل. وأنا بفتكر أنه الحق هو الناس ما يبعثوا لأطفالهم لمدارس الأخوان المسلمين اللي بتدرس اللغة العربية يبحثوا يعلموا أبنائهم اللغة العربية بطريق آخر. فهي دي طبعا أكيد هي مشكلة كبيرة، أنا شخصيا ما عندي لها حل محدد، لكن